كبرات تخطاتلتنا حدشت معبالتات زعلت حيزنا مصينا لنا حدشت زخونكم سبسكرايب مقبراي ترسعون كلكم تخطاتلتنا شير لايك بمقبار وان كتتوابعنا بخبرنا عدمنا أرئست زينا أنهم لا موانا بتقراي دبداب درون تخايدون والكامل أبي أحمر تدقاقام دبداب انت قبركوا مبزحتهم علام الناس حتو كام زركبو زفلات انتخون علام زسحت لزلو مشتر كاب تقراي مشتراو حابريتا بصيحنا اللو نباخم كنبلئينا حايلتات امرات نخلت تسامون كاكايد وزز انحو أخيبا بعوات كام زازا متحبي والسانتات حاويسو نباخم كنبلئينا بزتخايد هندبتو متقعت العلي خلت مئة مخاين كام زتغاصلات حبيرو حيلتات صمدوز قبر وزلو سرحيت زرزر كقربيام وهابك قال حيل عفار متقعت كام زتجمرا قليصو زرزر نباخم كنبلئينا عبدو تقراي زلو أرمتات هزوز تأزاز كام زتوحابات حبيرو زرزر نباخم كنبلئينا إيرترا حتصير ملسة كم زهبت تحبير الله قبل عليه إيرترا زقاربة قداي بزملكة زرزر حيزنا لنا من قصة تقراي حموشتا ميتهن سوعان سلستان عبيتهن تأزركبو أسرات بيك ارتاخ فتحون كالوتو سانتاتنا محلاليفون وانا نتبتاتو نباخو كنبلئينا كبراتنا نايزي أمنا يكالوتن بركز بلو معبالتاتن كنكافلوكمينا ختكتاتلنا بخبرنا عدمكم سرعات بلسقنا لو معلت عسران حاسا خلتشن عسر منتن عامة مرات وان دبداب درون كم زكايدة تحبيرام اتا دبداب ابزوبادو تقراي وردا رايع عزوبات ابيا جنتين تخوان بزعباز بزح قدات جنزا جيدزتوها بمجلس كم زيلا تحبيرالام سرعات بلصقنا بتلومه دبداب تخايد لزلو قشات بقدمه مالوان دبداب اكايد كم زنبره زفلت ايام سرعات بلصقنا بلعله تقراي تدغاغام دبدابات يقبرو كان تحلوا علاما جن موقع كم زي كاله زترخب حبريتا يرد إذا زخنا لمخنيات دما حيل أيار تقراي ناي سيجنال تلفها بمكياد نتا درون زتسحة رحقات سلز نقرأ أي كبلون وتهدرو في الفلات ناي قلت زاقيد بزول حابريتا مسارات سرعات بلسقناتان كتاتن مدافعاتن سراوي تقراي إلامانا مقبار تدقاقا مفتنتاتن تقبرا كوانس أرا درون تقراي بزقبرو زلو حلل سراح درونات بلسقنا كابزة حسب اللي إلاما بزح كيلومترات رحقان يوقع كم زلوام تحبيرالام سلازة دم حيل أيار تقراي ندرونات بلصقنا زاقيد وقع خو دقوكا انت زي كالا ناي سيجنال تلفا بمكياد جن إلاما كي وقعي قبران كام زلكا وتهدرو في الفلات ناس ترخب مشتراو حابريتا قليت عالام إذا كم زيلن هالو حيلتات امرات نخلت تسومن كايد وزز انحو أخيبا بعوات كم زازا متحبيرم حيلتات امرات كاوت هادراوك الكيدان بتوسخي نايتت امرات متحدادر دنب اتت امرات منقستنات نمقوص عار زخلو دبلوماسن مسرح زخ المواقر مفتارن نت مواقر زمرحا مرارحا ممراص انحاوي سعبيت سرحت كم زكناوانا كابت أخيبا شالي خوزو صحابريتا يردم سلازي دماتت امرات كاوت هادراوك الكيدان هاقرن ممرح زخ العام كم زلو وانا مرأي دبلوماسياوي مواقرونا مزرقح زخلو سرحت وان كم زتصاففة تحبيرو علام سلازي دما كابلو مجميرو اتت امرات بهاجر وشتان كابهاجر وصان بزوكلهم سابات ناي دبلوماسي سرحت كم زسرحت فليتو علام كابتا أخيبا زترخبت وسخ حبريتا كم زقلصون حيلتات امرتا بالعلي سرعت بلصقنا سقمتنا موساد كم زوصنون معلتون كم زقرصون تقليصو علام منقست تقراي زوصدلو زنبرا ناي درون متقعات تمطاطان سقمت زي وصدلو مخنياتون اتت امرات أخيبا خود يصبس لزنبرا يكبلو يقلصون إذا كم زيلن هالوا وهابك قال عماص حيل عفار وقع كم زتجمرة حبير الله وهابك قالت عماص حيل زخنا عبد الله وعفار وقع كيد كم زلا قليس الله عبد الله بدأ بيت ميديا قريبة وانا بتجنبار زلا مقررابات كصبصب كم زن حزفلات انتخون حجر ما وقع كم زتجمرة قليس الله أتوقع أب منقو سراويت بلصقنان حيلتات صمدون كم زخنا قليصو علام بمسارات توهابك قالت حيل حرا مريتنا تبحال زصوا حيل ونساتف كم زلو تفليتو علام إذا كم زيلن هالو حيل حرا مريت كاب زبهال حيل عفار 4 أبالات تحيل بتأزاز حالفت كم زتقاتلو تقادا لاي مدهانية قدي إلا وقيرو علام اتام ناي موت سقمت زتوسد لم أبالات حيل حرا مريت مسحو حتركب لكم بزبل كم زخانة تقادا لاي مدهانية قدي قليصو علام أب عفار زلو حيلتات حرا مريتنا بسراويت مكلخال أين حواسن بزبل مخنيات عبيه مكففال فتيرام كم زلو فلفلات الناقلس يركبون إذا كم زيلن هالو عبدو تقراي زلو أرمتات هزوز تأزاز كم زتوهابن تحبيرون
እተን ኣብ ዝተፈላለየ ግዝኣታት ደቡብ ትግራይ ዝነበራ ኣርምታት ናብ ደቡብ ንኽጽጋዕ ትእዛዝ ከም ዝተወሃበን ተገሊጾም ኣርምታት ትግራይ ናብ ክልል ዓፋርን ናብ ክልል ኣምሓራን ብስፍሓት ኣትየን ከም ዘለዋ ክግለጽ ዝጸንሐ እንትኸውን ሕጂ ግን ናብቲ ግንባር ንኽጽጋዓ ህጹጽ ትእዛዝ ከም ዝተወሃባ ተሓቢሩ ኣሎ እዚ ትእዛዝ ዝወሃብ ዘሎ ውሳነ ሓይልታት ጥምረት ስዒቡ ክኸውን ከም ዝኽእል ፍልፍላት ይሕብሮም እዚ ከም ዘይለንሃለወ 573 ኣብ ቤት ህንጸት ዝርከቡ እስራት ብይቅርታ ክፍትሖ መንግስቲ ትግራይ ከም ዝወሰነ ተሓቢሮም ስራሕ ፈጻሚ መንግስቲ ትግራይ ሎሚ ዕለት 20 ነሓሰ 2018 ዓ.ም ኣብ ዘካየደ ስሩዕ ኣኼባ ኣብ 4 ዓበይቲ ጉዳያት ተመያይጡ ውሳነ ሓሊፉ ኣሎ ፈለማት ስራሕ ፈጻሚ ዝረኣዮ ብዝተፈላለዩ ገበናት ኣብ ቤት ህንጸት ዝርከቡ ተሃነጽቲ ዝቐረበ ናይ ይቅርታ ውሳነ ሓሳብ ዘተየ ኮይኑ ን573 ኣብ ቤት ህንጸት ዝርከቡ ተሃነጽቲ እሱራት ብይቅርታ ክፍትሑ ወሲኑ ኣሎ ስዒቡ እቲ ስራሕ ፈጻሚ ዘርኣዮ ኣብ ዙርያ መምርሒ ብሄራዊ ኮሚቴ ጸረ ግዕዚና ምጥያሽ ኮይኑ ኣብ ትግራይ ብሰፊሑ ዝፍጸሙ ዘለዉ ገበናት ግዕዚና ሳዕቤናውን ንምክልኻል ንምቁፅጻርን ተሓታትነት ንምርግጋጽን ተመጣጣኒ ግብረ መልሲ ንምሃብን ብዝተፈለየ ትኹረት ብሄራዊ ኣጀንዳ ኮይኑ ተሳትፎ ሕብረተሰብ ብዘረጋግጽ መንገዲ መሰረታዊ ለውጢ ንምምጻእ ብብርኪ ክልል ብሄራዊ ኮሚቴ ክትኣየሽ ዘኽእል መምርሒ ኣጽዲቑ ኣሎ ቀጺሎት ስራሕ ፈጻሚ ብሳልሳይ ደረጃ ዘርአዮ ኣሰራርሓን ስነ ምግባርን ቤት ምኽሪ ስራሕ ፈጻሚ ብክልል መንግስቲ ትግራይ ኣመልኪቱ ዝቐረበ ደንቢ ድሕረ ምዝታይ ነቲ ዝተዳለወ ደንቢ ኣጽዲቑዎ ኣሎ ኣብ መወዳእታ ድማ እቲ ስራሕ ፈጻሚ ዘርአዮ ካሊእ ጉዳይ ኣብ ፕሮግራም ቃል ኪዳን ሰቆጣ ተጠቀምቲ ብዛዕባ ዝኾና ተወሰኽቲ 19 ወረዳታት ኣመልኪቱ ዝቐረበ ውሳነ ሓሳብ ብዕምቆት ድሕረ ምዝታይ እተን ወረዳታት ተጠቀምቲ እቲ ፕሮግራም ክኾና ውሳነ ከም ዝሕለፈ ቤት ጽሕፈት ፕሬዝዳንት ትግራይ ኣብ ፌስቡክ ገጹ ኣብ ዝዘርግሖ ሓበሬታ ኣፍሊጡ ኣሎ እዚ ከም ዘይለንሃለወ ሰራዊት ሱዳን ዓወት ከም ዝቐንዖ ተሓቢሩ ኣሎ ብመሰረት ውሃቢ ቃል መንግስቲ ሱዳን ሓይሊ ኣየር መንግስቲ ሱዳን ናብ ምዕራባዊ ክፋል ዳርፉር ዝኣቱ ዝነበረ ብ250 መኻይን ተጻዒኑ ናብ RSF ዝጓዓዝ ዝነበረ ኣጽዋር ክሕምሸሽ ከም ዝገበረ ኣፍሊጡ ኣሎ ካብዚ ብተወሳኺ 100 ናይ ኮሎምቢያ ተዋጋእቲ ዝርከብዎም እውን ከም ዝሓምሸሸ ተፈሊጡ ኣሎ እዚ ከም ዘይለንሃለወ ኤርትራ ምስታ ኣብ ገማግም ባሕሪ የመን ብጠለፍቲ ዝተጨወየት መርከብ ነዳዲ ምትእስሳር ከም ዘይብላ ኣፍሊጣ ኤምባሲ ኤርትራ ኣብ እንግሊዝ ኣብ ዘውፅኦ መግለፂ እታ መርከብ ባንዴራ ኤርትራ ተንበልብል መንባራን ዝገለጹ ጸብጻባት ማዕኸን ዜና ዓለም ዘይቅንዕ ክብል ነቒፎም ቢቢሲን ሮይተርስን ዝርከቦም ማዕኸናት ዜና እታ መርከብ ባንዴራ ኤርትራ ተንበልብል መንባር ዝጠቅስ ጸብጻብ ኣውፂኦም ነይሮም እንተኾነ እቲ ኤምባሲ ምንጪ ናይቲ ሓበሬታ ንዝኾነ ንግዳዊ ስርሒታት ባሕሪ ብሪጣንያ ዝተባህለ ትካል ከም ዘይሓተተ ብምጥቃስ ዋንነታ ናይ ኤርትራ ኣይኮነትን ወይ ብወግዒ ኣብ ኤርትራ ኣይተመዝገበትን ዝብል ምላሽ ከም ዝረኸበ ገሊጹ ኣሎ እምበኣር ክቡራት ተኸታተልትና ዜናታት ዝዕለት እዚኦም ይመስሉ ነይሮም ኣብ ጉዳይ ትግራይ ኤርትራን ኢትዮጵያን ከምኡውን ህልወይ ምዕባለታት ቀርኒ ኣፍሪካ ብዝምልከት ትኩስ ምዕባለታት ንኸበጽሐኩም ሓድሽ ዝኾንኩም ሳብስክራይብ ምግባር ኣይትረስዑ ሼር ላይክ ብምግባር እውን ከተተባብዕና ብኸብረ ንዕድም ሓድሽ ዜና እንተለቀቕ ኖቲፊኬሽን ንኸበጽሐኩም እውን እታ ናይ ደወል ምልክት ክሊክ ምግባር ኣይትረስዑ ሰላም